دونك دابا غادي نكمل معاكم وغادي ندوزو لواحد الحاجه اللي مهمه بزاف، وغادي اللي هي لي سات سمحوا لي. دونك لي سات سيستيم cristallin et les 14 réseaux de برافي. باش نتفاهموا على واحد الحاجه، انا هادو هنا كيفاش غادي ندير لهم، غادي نديطاييهم الدراري، يعني غادي نشرح لي ديتاي باش تفهموا. اما الريزومي ديالهم راه حطيتها لكم على شكل فوتو في الجروب، داكوغ، دخلوا غادي تلقاو مزيان. دونك احنا الا لاحظتوا في هذا الكريستال اللي يعني هذا الموديل فني بدينا، يعني بديت كنشرح لكم ماي موتيف غيزو، دائما كنخدم بالكوب، هذاك الشكل اللي كنا كنرسمو هذا. فين هو النوار؟ دونك بهذا الشكل هذا، يعني توجور تقريبا ديما كنخدم به. دونك حتى في هاد لي سيستيم كريستالين غنخدم به، الا في ليكزاغونال ماشي بحال هكا الشكل ديالو. دونك هادوك السته كاملين تقريبا بحال هكا، كيختلفوا غير في لي بارامتر. دونك الا ليكزاغونال، داكوغ. وحاجه اخرى، حنا قلنا شحال عندنا ديال لي سيستيم كريستالين، عندنا 7. هادوك السبعه وسط منهم كاينين هادوك لي ريزو دو بغافي. هذاك الشيء علاش في الطابل دي ماتيغ فاش كنا كنشرحوا مثلا الكوبيك كنا كنقولوا فيه البي والاي والاف، يعني 3 ديال لي ريزو دو بغافي. عاوتاني مني كنمشيو للغومبويدغيك قلنا فيه واحد ليكزاغونال، فيه واحد بحال هكا كملنا 14. دونك هادوك لي ريزو دو بغافي راه كاينين وسط لي سيستيم كريستالين. وباش تفهموا لي هاد لي ريزو دو بغافي، اول حاجه غنبدا نشرح لكم هي لي مود. دونك قبل ما ندخل لي سيستيم كريستالين ولا لي ريزو دو بغافي، غنشرح لكم اشنو لي مود. مفاهمين الدراري؟ دونك اول حاجه غنبداو بها هي لي مود، مفاهمين؟ دونك اول حاجه قلنا غنبداو بها هي لي مود. دونك غنبدا نشرح لي مود. دونك اشنا هما هاد لي مود؟ غنشرحهم على شكل طابلو باش يجيكم داكشي ساهل، داكوغ. غنشرحهم على شكل طابلو، وخط طابلو غتقبلوا عليه حيت كنرسم غير بيدي، ما عندي لا مسطره لا والو. دونك هكا غنزيد بحال هكا، نقسم هذا على 3، فاهمين؟ سمحوا لي. دونك قلنا اول حاجه غنبداو بهاد لي مود. داكوغ، غير قبلوا على الرسم، سمحوا لي مره اخرى. دونك هنا اشنو غادي ندير؟ هنا غادي ندير لا بريميتيف، يعني هاد لي مود فيهم جوج، حتى باش نفهموا حنايا كيفاش غنشرح. قلنا اول حاجه عندنا 7 سيستيم كريستالين، في الوسط ديالهم كيكونوا لي ريزو غرافي. باش نفهموا هاد الشيء اول حاجه غنشرحها هي هاد لي مود. هاد لي مود كيتقسموا ليا لجوج، كاين لي بريميتيف يعني عندي فيه موتيف واحد، ان موتيف. دونك شرحت لكم شنو هو الموتيف. وكاين لي ميلتيبل سيتادير فيه بلو دان موتيف، ما كاينش غير موتيف واحد، كاين اكثر من موتيف. دونك في لا ميلتيبليسيتي هنا لا ميلتيبليسيتي كنلقاوها كتساوي واحد، هنا لا ميلتيبليسيتي كنلقاوها كبر من واحد. غنجيو غنهضروا على اول حاجه، وغنهضروا على البي. كنسمعوا كاين عندنا بي، وكاين عندنا اي في لي مود، وكاين عندنا سي، كنقولوا سي ولا ا ولا بي. دونك ما غنشرحهم لكم، ولكن اكثريه كيقولوا لكم نتوما غير سي، انا غنشرحهم 3. وكاين
اخر وحده اللي هي اف. داكور. دونك اش كنعنيو بكل واحد؟ بي يعني لا ماي كيفاش دايره بريميتيف سامبل. دونك لا ماي بريميتيف. ولي نو فين عندي؟ هادوك لي نو. دونك لي نو عندي او سومي. سومي راه شرحتو ليكم. دونك لي نو عندي في السومي. ولا ميلتيبليسيتي شحال كتساوي ليا؟ واحد. سيتادير عندي واحد موتيف في لا ماي باغ ماي، عندي ان موتيف باغ ماي. الا مشينا لهاد لو مود اي اش كيعني به؟ كيعني ان لا ماي كيفاش دايره ديك لا ماي سونطري، يعني عندي واحد نو في الوسط. داكو. دونك لي نو فين عندي في لي سومي، وعندي حتى في السونطر. داكو. لا ميلتيبليسيتي كنلقاها كتساوي جوج. الا بغيتو تاكدوا من لا ميلتيبليسيتي حسبوها بديك العلاقه اللي عطيتكم، ديك الغولاسيون اللي عطيتكم الفوق ديال تري ديمونسيونيل، حسبوها بها غتعطيكم جوج. يعني عندي دو موتيف باغ ماي. انا دابا غنحسب معاكم نيت باش ندير واحد ليكزامبل حتى تبغنيش. هنا الا كانت عندي سي ولا ا ولا بي اش كتعني؟ كتعني ان هاد لا ماي اي ا باز سونطري، يعني لا باز ديالها سونطري. مفاهمين؟ دونك لي نو انا غنرسمهم لكم باش يبانوا لكم بالضبط فين عندكم. انا هضر لكم على لا ملتيبليسيتي شحال تساوي ليا دو، يعني عندي دو موتيف باغ ماي. مزيان. الا هضرنا على اف كيفاش كتكون عندي؟ كتكون لا ماي افاس سونطري. لا ماي افاس سونطري سيتادير لي نو فين عندي في لي سومي وفي هنا دوزيام، وهنا في السونطر دي فاس، في السونطر ديال لي فاس. مفاهمين؟ دونك اي وحده من هادو غنرسمها لكم باش تفهموني. دونك قلنا البريميتيف كيفاش كيكون عندي غير في لي سومي. داكور. دونك البريميتيف كيكون عندي غير في لي سومي. داكور. هكا كيكونوا عندي بحال هكا كيكونوا غير في لي سومي. مفاهمين؟ دونك الا مشينا لو مود اي يعني لا مال سونطري، يعني لي نو كيكونوا عندي غير في السومي وفي السونطر. داكور. دونك بحال هكا ها هما غنمثلهم لكم كيكونوا في لي سومي. قلنا ماي سونطري دونك كيكونوا في لي سومي، وكيكون عندي وحده سونطر. الا مشينا الماي سي ولا ا ولا بي راه كيكونوا ثلاثه. انا غادي نرسمهم لكم باش تفهموا. نرسم لكم هذه غنسميها الأ. هذه البي، وهذه سي. دونك الأ كيفاش كتكون عندي؟ كيكونوا عندي في لي سومي، وكيكونوا غير في دو فاس، ماشي في لي فاس كاملين، غير في دو فاس. يعني لا باز، يعني علاش غادي يبرك ليا داك الماي. دونك في الأ كيكونوا عندي في هذا وفي هذا، في هذا الفاصل من هنا والفاصل من هنا. في البي فين كيكون عندي؟ دونك كيكون في لي سومي، وكيكون في هذا الفاصل من هنا والفاصل اللي مقابله معاه. وفي السي كيكون عندي في لي سومي وفي هاد لي فاصل اللي مقابلين، يعني الفاصل الفوقانيه والفاصل التحتانيه. دونك على حسب في ليكزام واش يعطيك الا ولا البي ولا السي. الاف
الاف اشنو كتعطينا؟ قلنا لا ماي افاس سونطري، دونك كتكون عندي لا ماي بحال هكا، قلنا كيكونوا عندي في لي سومي، لي نو كيكونوا في لي سومي، وكيكونوا في لي سونطر دي فاس، غير في لي سونطر دي فاس، يعني في هذا الفاس والفاس التحتاني وهذا الفاس اللي هنا وهذا الفاس اللي هنا وهذا الفاس وهذا الفاس، مفاهمين؟ دونك هادو هما لي مود. مزيان، دونك دابا غندوزو لي سيستيم كريستالين، داكوغ. بالنسبه دونك كنحبس هنا وندير فيديو اخر باش ما يجيش طويل، نحبسو.